وش رايكم بالتشخيص الجديد؟ قبل بنغير عن السكسوكة شوي وبربط الدقن وبسوي زي كذا. هذا فيديو المعلومات حق كولومبيا تم تصويره على فترات متباعدة، بعضها صورتها في كارتاهينا، بعضها صورتها في مديجين، وبعضها صورتها يوم جيت في دبي. الفكرة انه في بعض المقاطع انحذفت مني، ما ادري شلون انحذفت مني، وفي اسئلة جديدة طلعت كثيرة انا ما كنت مفكر فيها قبل، وكثير ناس سالوني في الكومنتات في الفيديوهين الاول والثاني من سلسلة كولومبيا. زي ما تعودنا في كل سلسلة في اي دولة اخر فيديو يكون فيديو المعلومات، بس في سلسلة كولومبيا هذه لا، هذا ما راح يكون اخر فيديو. الحلقة الجاية راح تكون هي اخر حلقة في كولومبيا. جمعت بعض الاسئلة من الناس اللي حطوها في الكومنتس، اسئلة انا ما كنت مفكر فيها قبل وكنت بجاوب عليها. السلام عليكم، صباح الخير. اليوم وجدنا وجهة جديدة اللي هي مدينة مديجين في كولومبيا. توني صاحي من النوم وقاعد اجهز شنطتي، الساعة 7 الحين، راح اطلع المطار عشان اخذ الخطوط الاذنكية. الطيران حجزت طيران افيانكا من كارتاهينا الى مديجين تقريبا 120 ريال، ومن هناك يمكن اروح بوغوتا، يمكن اروح الى وجهة ثانية، الى الحين ما قررت. يلا نشوفكم في المطار. يا أهلا وسهلا ومرحبا فيكم من قلب مدينة الربيع الدائم ومدينة بابلو اسكوبار، مديجين. طاولة أشتغل عليها الفيديوهات، هذا السرير، هذا وشو يعني على أساس إنه مطبخ ولا إيش؟ وهنا الإطلالة على مديجين. المنطقة اللي أنا فيها في مديجين تسمى البوبلادو. هذه من أأمن المناطق الموجودة في مديجين. هذه من أأمن المناطق اللي موجودة في مديجين. حاليا أنا في فندق فياجيو جراند في مديجين. هالفندق هذا صار لي موقف. أنا يوم جيت هنا حسيت إن في الصورة الفندق أحسن من الحقيقة. في الحقيقة الفندق مو بذاك الزود اللي كان زي الصور في بوكينج والصور في أجودا، كانت أحسن من الحقيقة. وحتى التعامل شوي ماش في الريسبشن وزي كذا ما كان مرة. وأخذوا مني 19% تاكس، ضريبة اللي المفروض اني انا كسائح ما ادفعها. قايلين ان الفندق 5 نجوم وانا ما اشوف انه 5 نجوم، احسه شقق مفروشه، كانه شيء مفروشه، والثلاجه فاضيه ما فيها شيء، ولا في حتى مويه مجانا الواحد يشرب. كلمتهم قلت ما في مويه مجانا، مو بنتم ب5 نجوم. تقول لي في الريسبشن تقدر تشرب من المويه حقت البزبوز. صاحيين دولة ولا وش السالفه؟ هنا في مدينة مديجين تقدر تلقى خيارات خرافية بأسعار خرافية مرة رخيصة للبلد. هذا الفندق أنا أخذته تقريبا بسعر 210 ريال. طبعا هذا السعر اللي أنا حجزت فيه، مو بالزيادة اللي أخذوها مني هنا في الفندق. هذول أنا بتفاهم معاهم بعدين. الأجواء خرافية اليوم مرة، وقاعدة تمطر بشكل جميل جدا. طبعا اليوم كان في خطة إني أطلع إلى جبل، بس الخطة خربت. راح أقعد في الفندق وبشتغل على الفيديوهات وبصلح لي. راح نستغل هذه الفرصة وراح نتكلم شوي عن بعض المعلومات عن دولة كولومبيا. في عام 1988 كانت أخطر مدينة في العالم هي مدينة مديجين في كولومبيا، ولكن الآن الوضع مش زي أول. نسبة الإجرام نزلت بشكل كبير جدا هنا في مديجين، وإذا اخترت المكان المناسب إنك تسكن فيه فلا تعتبر هذه المدينة خطيرة نهائيا، ولكن إذا كنت سكنت في وسط المدينة في الداون تاون لا، لازم تخاف. الحي هذا كله عبارة عن محلات، تقدر تجيه وقت العشاء أو غدا، ما في مشكلة. المنطقة هذه منطقة آمنة. التمشية في مديجين بعض الأماكن عادي، في أحياء كثيرة خطر إنك أنت تمشي على رجولك فيها، خصوصا في الليل. Hey, so how are you, my friend? My name is Juan, and he is my friend from Arabic Saudi. So what's the name of this place? Lleras Square. In Spanish, is Parque Lleras. And it's close to This is El Poblado. This is El Poblado. And it's close to your hotel, just 4 or 5 blocks. Okay. It's very good.
يقول لك أهل مكة أدرى بشعابها، وهذا المثل حتى ينطبق على مديجين. إذا جيت هنا تقدر تتمشى لحالك، ولكن الأفضل يكون معاك جايد يعلمك وين تروح وين ما تروح هنا في مديجين. أنا استعنت بموقع اسمه فييتر، وتعرفت عن طريق هذا الموقع على أخوان ساعدني كثير في جولاتي هنا في مديجين. يتكلم إنجليزي بشكل كويس، رجال حبوب وشبابي، ويعلمك الأماكن اللي هي آمنة والأماكن اللي غير آمنة، ويعرف المداخل والمخارج في مديجين. المنطقة هذه مليانة كلها محلات البيع ومحلات الأكل، منطقة رهيبة الواحد لازم يجي يزورها. كيف تعامل الشعب في كولومبيا؟ الشعب الكولومبي بشكل عام شعب لطيف وشعب ودود بشكل عام. الناس اللي في كارتاهينا تختلف تماما عن الناس اللي في مديجين وبوغوتا. اللي في كارتاهينا مدينة ساحلية، بالعادة أغلب الدول المدن الساحلية يكونوا الناس لطيفين وودودين بشكل أكثر من الناس اللي موجودين في المدن. ما أدري هل أنت توافقني الرأي أو لا؟ اكتب لي في الكومنت رأيك في هذا الموضوع. الناس اللي في مديجين تعاملهم كان كل واحد في حاله، وما مو بمرة يعني مو بلطيفين، ولا يسألونك من وين أنت وكيفك وأشياء زي كذا. لا، كانوا مختلفين شوي عن الناس اللي موجودين في كارتاهينا. بوم بوم. كيف استخراج الفيزا؟ أكثر فيزا تعذبت فيها علشان أطلعها هي الفيزا الكولومبية. الفيزا الكولومبية قدمت عليها يمكن 4 مرات، و4 مرات جاني رفض، ما أدري ليش. يمكن أوراقي ما كانت كاملة، وماني متأكد ليش. ليه اضطريت إني أكلم واحد من أصحابي وساعدني كثير وطلعت الفيزا الكولومبية. بس الفيزا الكولومبية أونلاين. بالنسبة للسعوديين حنا نتواصل مع القنصلية الكولومبية في مصر، وهم يساعدونك ويرسلون لك اللينك، وتدخل على اللينك وتعبي بياناتك. بالنسبة للناس اللي من الكويت والإمارات عن طريق القنصلية في أبو ظبي. الإجراءات مو صعبة، والمتطلبات زيها زي متطلبات أي فيزا ثانية: كشف حساب، حجوزات الفنادق، وتكتب خطاب بالأسباني إنك أنت ودك تروح، وش الهدف من الزيارة، وش الخطة حقتك، وين بتروح وين بتجي. هذا اللي عقدني شوي، لأني أنا استخدمت جوجل ترانسليتر، استخدمت ترجمة جوجل، كتبتها بالإنجليزي بعدين استخدمت ترجمة جوجل وسويت نسخ لصق وارسلته. فأتوقع إن هذا اللي شككهم في الوضع وخلاهم يرفضون الفيزا حقتي. بس الحمد لله في الأخير ضبطت الأمور ورحت الحمد لله، شكرا لله. طحت لكم على فندق مرة حلو في منطقة البوبلادو، اسمه ذا تشارليز هوتيل. المنطقة موقع خرافي مرة، وسط منطقة حيوية جميلة جدا هنا في مديجين. المنطقة هذه آمنة مرة حتى لو الساعة 3-4 بالليل. العيب الوحيد إن فيه حوله بارات كثير، وتكون الإزعاج يكون فيه إلين الساعة 4، ولكن موقع الفندق خرافي. بالنسبة للأمن والأمان، هذا أكثر سؤال يجيني عنه استفسار، إنه كيف الأمن والأمان هناك، وكيف الوضع الأمان هناك في كولومبيا. شوف، زيها زي أي دولة ثانية. وضع الأمان في أماكن مشبوهة ما تروح لها، وفي أماكن سياحية تكون آمنة. أبكذب عليك لو قلت لك إن نسبة الأمان في كولومبيا 0، يعني كولومبيا آمنة. لا أبدا، دولة مهم آمنة، ولكن الأماكن السياحية آمنة جدا، يعني حتى في الليل تقدر تطلع تروح ما في مشاكل. المدن تختلف، مثلا عندك في كارتاهينا لأنها مدينة سياحية أصلا، أغلب الأماكن اللي في كارتاهينا آمنة نسبيا. بالنسبة لمديجين لا، الإجرام هناك كثير، ففي أماكن ما تروح لا في النهار ولا في الليل. من الأحياء الآمنة في مديجين اللي هو حي البوبلادو، وهذا حي سكنت فيه أنا، وكنت أطلع فيه في الليل حتى أتمشى على رجولي. ما كان الوضع مخيف، بس يفضل إنك تروح من مكان لمكان بأوبر. وفي كارتاهينا منطقة الوول سيتي والأماكن هذه إلين الساعة 4-5 الفجر المنطقة آمنة، وكنت أطلع في الليل عادي أتمشى ما عندي مشاكل. بقول لكم قصة صارت لي في مدينة مديجين. تعرضت لسرقة في مدينة مديجين. بغيت أتعرض للسرقة، كنت ماشي في منطقة سياحية عادي. أنا خلصت المنطقة هذه وأبغى أرجع، وبدل ما أرجع في نفس الشارع تفلسفت، قلت لا خلنا ألف لفة وأرجع مع الحي الثاني، منها أشوف الحي الثاني. توقعت إنه في محلات وأشياء زي كذا، وأنا لاف كان في شارع مظلم، وفي الشارع هذا ما في إلا أنا وفي واحد شخص قدام قاعد يمشي. قعدت أمشي فيه على أساس إني قلت والله الوضع مشكوك فيه. فأنا بدل ما أرجع لا كملت، كنت بكمل وبلف وبرجع للمنطقة السياحية. هذا كلام الساعة تقريبا 12 بالليل. كنت رايح أتعشى وكنت بتمشى شوي هناك. المنطقة حيوية وحلوة مرة في منطقة البوبلادو. أنا وأنا ماشي إلا يجيني واحد يقول لي عنده أوراق
اوراق زي كذا فيها اعلانات عن المطاعم واشياء زي كذا. يقول لي شوف شوف شوف، قلت ما ابي اشوف ما ابي اشوف خلاص وخر. يقول لي لا لا شوف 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 شوف، وماسكها بيد واحده زين، وكان يسوي زي كذا على وجهي وقاعد يرقص. قعدت اضحك لان رقصه كان فني وقاعد يسوي على وجهي زي كذا. الا فجاه حسيت بحركه في جيبي، وانزل اشوف القى يده محطوطه في جيبي يبغى يسرق الجوال حقي، وادفه. يوم دفعته يقول لي وش ما ادري ايش زي كذا. جيت انا قلت ترى بكلم الشرطه. كنت على نهايه الشارع هذا وقعدت امشي الا اشوف في ناس 3 4 الظاهر من اخوياه واقفين ورا وقاعدين يطالعون، لاني انا دفيت الرجال هذا وقاعد يقول له ما ادري ايش وزي كذا ما ادري ايش، قاعد يتكلم من ورا بالاسباني انا ما فهمت عليه. رحت قدام ومشيت وخليته. فبشكل عام كولومبيا فيها سرقات، وكولومبيا فيها اجرام. اصلا في اي مكان حاول تتجنب الاماكن الغير سياحيه. اغلب الاماكن السياحيه يكون فيها شرطه. في الاماكن السياحيه في كولومبيا يكون في شرطه في كل مكان، كيف تكون امنه جدا لين متاخر في الليل يكون امن. دائما المواصلات حقتك تكون باوبر. وهذا يقودنا الى السؤال الثاني بالنسبه للمواصلات، وش تسوي هناك؟ بدا يطيح برد هنا علينا. المواصلات في كولومبيا عبارة عن أوبر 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 وأوبر. الأوبر عندهم شغال زي الحلاوة، سعره رخيص، أرخص من التكاسي العادية، وحتى رخيص مقارنة بأسعارنا احنا في السعودية. يعني مشوار يكون أبو 10 دقائق ب3 ريال 4 ريال. حتى لو مشوار قريب في الليل حاول يكون في أوبر. في النهار عادي يمديك تروح تتمشى ما في مشاكل. وكيف الأجواء هناك؟ الأجواء يا طويل العمر كارتاهينا كان حر ورطوبة زي ما انت شفتوا في الفيديوهات اللي راحت، كانت حر. بالنسبة لمديجين كان الجو حلو، براد وامطار. مديجين برضو تسمى بمدينة الربيع الدائم، لأن الجو عندهم دائما براد خفيف وأمطار طول السنة. مديجين هي منطقة مرتفعة مقارنة بكارتاهينا. It started raining, man. It's not very common in your country, so enjoy. It's not common, yeah. واو. إذا جيت تتمشى في مديجين لازم يكون معاك واحد local guide like اخوان. أبخلي لكم رقمه تحت في الديسكربشن بوكس. إذا جيتوا مديجين this is your guy. Thank you very much, man. I will here. Be my guest. كيف الأسعار والأشياء هذه في كولومبيا؟ شوف كل مدينة تختلف. أنا رحت بوغوتا ورحت مديجين ورحت كارتاهينا. كارتاهينا كانت غالية مرة، كانت أسعارها غالية لأنها هي منطقة مدينة ساحلية، مدينة سياحية مليانة سياح، كلها سياح من أمريكا وأستراليا جايين هناك. فكانت غالية، حتى الفنادق غالية والأكل والشرب غالي مقارنة بمدن ثانية. زي مثلا مديجين فندق 5 نجوم كنت ألقاه ب 300 ريال 200 ريال، وفندق 5 نجوم مع فطور. بالنسبة لكارتاهينا لا، الفنادق 4 نجوم 3 نجوم تكون على 400 ريال 500 ريال، فيكون كارتاهينا أغلى من مديجين. مديجين حتى الأكل والشرب والمطاعم عندهم أرخص من كارتاهينا. بالنسبة للسياحة، السياحة جميلة جدا في كولومبيا، وهي دولة سياحية درجة أولى. الناس يجونهم من أمريكا، من كندا، أستراليا، بريطانيين، إيطاليين، كانوا مليان مرة في كولومبيا، كلهم يجون علشان السياحة، والسياحة جميلة في كولومبيا. اعرف أن كولومبيا سميت بكولومبيا نسبة إلى كريستوف كولومبوس، وكثير ناس أساساً يلخبطون يقولون يحسبون كريستوف كولومبوس إسباني. لا، كريستوف كولومبوس كان إيطالي، بس إنه حكومته ما أعطته وجه فراح إلى إسبانيا، وإسبانيا هم اللي خلوه، هم اللي أعطوه السفن وخلوه يروح يبحث عن الهند. في رحلة البحث عن الهند طاح على القارتين الأمريكيتين. وكولومبيا هي البلد الوحيد في أمريكا الجنوبية اللي تقع على المحيط الأطلسي والمحيط الهادي في آن واحد. كيف كولومبيا في الليل؟ كولومبيا في الليل إذا تبغى تروح من مكان استخدم أوبر، خليك على الأماكن السياحية فقط. أنا كنت أطلع أتمشى في الليل، بس كنت أروح بأوبر وأرجع بأوبر. الأماكن السياحية في الليل فيها شرطة وما فيها مشاكل، والأماكن الغير سياحية لا والله، تجنب إنك أنت تروح الأماكن الغير سياحية في كولومبيا. هذا كان فيديو المعلومات عن كولومبيا. زي ما أنا قلت لكم الفيديو المعلومات بالعادة يكون في آخر سلسلة فيديوهات الدول، بس هالمرة هذه خليته قبل. الفيديو الجاي راح يكون آخر فيديو في كولومبيا. نشوفكم على خير إن شاء الله، ولا تنسى تسوي لايك واشتراك في القناة هذه، ونشوفكم على خير إن شاء الله في فيديوهات ثانية بإذن الله قريبا.